افضل عطر للصيف، افضل عطر للسيارة، هذا شكله للصيف. هذا احنا جبنا لكم اياه سائل، هذا كوري طبعا، بي blackberry توت بري وبي بحري. هذا ال aqua، aqua يعني عطر البحار والمحيطات، blackberry يعني توت بري، راقي جدا. هذا شو طريقه استخدامه؟ افتح لي هذا من هنا، باوع طالعه بهاي الطريقة، طبعا راقي جدا. هذا الادامه مالته 60 يوم، حجم مالته 100 مل، شوف الحجم مالته باوعه 100 مل. طبعا عطر راقي جدا. احنا اكثر يعني مثل ما يقول العراقيين يحب ان يطب للسيارة يشتم ريحه طيبة، تعرف شلون؟ يحب يشتم ريحه طيبة. هذا عطر اصلي، التركيبة مالته فرنسية بس هو مصنوع بكوريا. هذا وين تخليه؟ شوف الساش خشبه شلون قاعدة راح تمص العطر، هذا تخليه هنا. ارقى عطر ممكن تستخدمه على مستوى العراق، هذا ما تلقى ارقى من عنده. هاي اللي يدورون على عطر اصلي. احنا صح اكو هذا التعليق او كذا، بس هذا يخلص، هذا لا، هذا الادامه مالته راقي جدا. بغداد، كاظميه، شارع 60، عمارة البتول. اللي يحب يزورنا اهلا وسهلا، موجودين من الساعة 10 صباحا للساعة